نرجعوا لاخر كلمة غادي نقولها في حق لاله نجاة عتابو. لاله نجاة عتابو لك منا كامل الاحترام والتقدير. يجب ان تعلمي لاله نجاة عتابو بان حمزة mon bébé راه بدا ب dédicace، بدا ب dédicace، ولا عمري من ذاك ال dédicace الا كنت خايف عليك، لانه يعني حمزة mon bébé رقم 2 يرجع وتكونين انت بطلته. نتمنى ان الرسالة ديالي تكون وصلت. حمزة mon bébé بدا ب dédicace لحمزة mon bébé، والملف استمر ل4 سنوات، مات فيه من مات، وقتل فيه من قتل، وسجن فيه من سجن، وشرد فيه من شرد. وهذه كنا خايفين على لاله نجاة، يعني أن يكون هذا ال dédicace بداية لمسلسل يعني أو جزء الثاني من حمزة mon bébé. الحمد لله، ربي لطف وتوقفات لا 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 سلوى، لا لا سلوى، non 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 non، حاشا حاشا حاشا، لا لا سلوى، لا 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 حاشا، لا لا سلوى، déjà غير بغيت نقول يعني كيفاش كيقولوا الناس يعني لا للفضيحه وهي دايرة حاشا حاشا. لاله سلوى، dédicace لاله سلوى الغزاله. غير باش تكونوا واضحين اخواني اخواتي، راه الامور تكون لسبب، يعني هذا هو السبب. تحية من هذا المنبر لالا نجاة تابو. قالوا لي المحروق في السطح محروق، بقيتي الله كريم. جبت شي حاجة من غير الكلاوي ومن غير ما بقاش ينوض لك جبت. اخواني اخواتي، الموضوع اللي افتتحنا به هذا اللقاء وهراندو اللي فضح راسو وفضح هذاك، كذلك سيدي سليمان والمتابعة في هذه الأمور. مرة أخرى نتحدث على ميمي طقطق والقضية ديال النصب والاحتيال للطفل البشير. ونبداو إخواني أخواتي المداخلات، وما تنساوناش من j'aime. شي نسيتونا من j'aime، نسيتونا. يلا نوصلوا ل 6000 j'aime، j'aime، ما تنساوناش من j'aime، وما تنساوناش اخواني اخواتي من دعمكم لنا في ال PayPal. مرحبا، الو، مساء الخير. اهلا وسهلا سي كحفه، كيف يا خويا؟ لاباس عليك؟ لاباس، ربي يخليك. الله يبارك فيك. على كل حال انا المداخلة ديالي غنخليها هكذا يا سمحتي لي. راك عندي في الفيسبوك وانا عندك في الفيسبوك. الاسم ديالي عبدو القبوري في الفيسبوك هذا اسم officiel ديالي، يعني فاش نتكلم ما عندكش مشكل. كان سبق لي مشيت للميريكان مرات عديده، لكن كنت كننزل في بلاصة بعيدة عليك. كننزل انايا في شيكاغو حدا كندا كيباك، وانت بعيد عليا، خاصني ليك طيارة بها 6 سوايع ولا ما عرفتش. لكن وعدك ان شاء الله في زيارتي للميريكان الجاي غادي تكون في ميامي ان شاء الله. يا ربي. وغادي يا ربي. عندي تليفون، غادي نتصل بك ان شاء الله وننسق معك باش نشوفك حبيا. على كل حال غادي نرجع معك المداخلة ديالي بالنسبة ما يخص بلادنا الحبيبه. بلادنا c'est vrai حنايا عايشين بعاد عن البلاد، انت في الميريكان، انا في الالمان. بلادنا خويا تحفة، مشكلتها هو في القضاء اللي هو العمود الفقري ديال الدولة. فاش يكون عندي انا القضاء فاسد فكتلقى عده قطاعات فاسده، منهم الساسه، برلمانيين. واش عباد الله، انا عندي البرلمان، رئيس البرلمان ضرب الدولة في 1.4 مليون وكيخرج عينيه فيهم ويقول لهم تقاتلوا. وهذا يجيني الاعلام. فاش تكون عندي مؤسسة القضاء نزيهة كما قلت انت غيكون عندي صحفيين في المستوى. Alors هذا من. الجهة بما يخص بلادنا، القضاء كيفاش الامير مولاي هشام كيتحج على القضاء صراحه. هذاك ال cocotte-minute ولا الطاجين ولا شنو ديال اكادير ما كتعرفوش، انا كنعرفو صراحه، هو صاحب ديال صحيبك ديال هذاك التفصيل ديال العدس، صحيبو، وما كنتيقش فيه انا. داك الكوكوط ولا الطاجين ولا الطواجني ولا هذاك حتى هو من صحاب الابتزاز، وطلبتو عليه الناس في عمليات ديال الابتزاز. هو اش كيدير؟ كيخدم في حاجة اللي هي حقيقية وبالدلائل، وكيخدم في جهة اخرى. المهم على كل حال بالنسبة لمسالة هذيك ميمي طاطا ولا طاطا ميمي ولا شنو، هذيك الدنيا خويا شنو نقول لك، c'est vrai الدنيا ما قارياش مسكينه. انا عجبتني في حاجة في الزلزال ديال الحوز، انها حولت جامع الفنا للحوز، دارت الباربيكيو للناس وكذا. اما سلوكاتها واش كدير صراحة ما نقدر نشد عليها والو، لكن بزاف الناس كيتابعوا، انا ما متابعهاش بصدق، لكن صراحة كتبقى بنيه ما قارياش كذا. صحيح شعبية لاباس عليها، ما تحتاجش تنصب على 6 مليون ديال الميريكان كتمشي لها كل نبوة. هذا لاباس عليها، هذا هو القالب اللي دار. لا انا كنمشي للميريكان كندوز السيمانة 10 ايام، كنخلي فيها، راك انت عارف، كنخلي فيها فوق 8000 اورو. يعني في الميريكان راك انت ولد البلاد، في الميريكان كاين restaurant خاصة بالفطور، تدخل تفطر كتخلي 60 دولار، وفاش كتخلي 60 دولار هما دايرين 10% اللي كيصاوبك، يعني لازم ال pourboire داك اللي صافك كاينه ولا لا؟ صحيح. واخا، شكرا سيدي الكريم، نشوفوا. الحال ما نطيش عليك، تحيه. الله يحفظك، بارك الله فيك. تحية للجمهور. شكرا، بارك الله فيك. نشوفوا واحد صديقة عزيزة عيطت لينا، ولكن حنا ما شفناش المكالمة ديالها. هي شاطا ماطا، لا لا شاطا ماطا، نتمنى ان تجاوبنا لان عيطات. لا لا شاطا ماطا، انت على المباشرة باش تكوني عارفة. السلام عليكم. وعليكم السلام، انا لاله شاطا ماطا على المباشر، فاطمة الزهراء، مرحبا بك. يسعدني سمعت انك تطرقتي الموضوع ديال ميمي طقطق، حيت انا بقات فيا بزاف الاخت ديال بشير والسب والشتم. انايا متبعة الموضوع وشفت هذيك la cagnotte، وكان عندها بزاف ديال المغالطات، كيفاش شرحات هذوك الفلوس فين مشاو، زائد بزاف.